ابدي. وقفوا ورا. يا امه. بالعلاوي. يا امه. ما اعرف اسامي. هم يا امه يعني ترى ورا. 4 ما ادري 5. ادري شنو هذول؟ بعثيه. ايه. ايه. ولحد الان خايف من يمهم؟ إيه. ليش؟ خايف. ليش قتلوك؟ خايف لان قبل هم عندهم فراريه يمكن. ايه. والله. ايه وانت ليش خايف لحد الان؟ خايف من اول. ليش تخاف من عندهم؟ خاف لحد حتى الجنيه ناس قتلوا. اي ادري انت ليش تخاف من يا مهند؟ ليش تخاف من عندهم؟ صدام انتهى وراح. إيه. انتهى ما حد بقى لا انضباطي ولا زلال. اي حطوا زلال. اي ليش خايف من يوم؟ خايف لحد الان. ليش؟ خايف لزمان مغوضه. اي ما بعد ماكو بحثيه. ايه بحثيه ماكو بعد. يقولون هذا عزة الدورة بالسلوته. لا بحثيه وتاكي والله. بنينا موال على البحثية. موال على البحثية. ما اكو. اي موال؟ اي موال؟ ما اكو. ايش مقطع؟ ما اكو. كريم منصور غني. كريم بس تعالوا لو جيت وفرح روحي عذبتني تريدكم.